صباح الخير مدام، اليوم حابين نبارطاجي معاك التيبي تروا متاع الام اس بروجيكت. نحطو قدامنا التيبي تروا. اول حاجه في التيبي تروا بعد ما تعلمنا في التيبي 2 التيبي 1 لي تاش وكيفاش نحطو لي دات ولي تاش سوبوردوني ولي تاش الريكوفمون دي تاش. تو باش تعديو لي ريسورس. اول حاجه ديفينيسيون دو ريسورس. سي كوا لو ريسورس؟ Les ressources, on appelle ressources tout élément contribue à la réalisation d'une tâche. On a des exemples, les personnes individuelles, les groupes de personnes, les matériels, les choses, les matériels consommables, les ressources de type coût. Il existe trois types de ressources. Travail هما حاجات représentées par l'heure ولا jour ولا semaine. هما ينجموا يكونوا دي بيرسون ولا جروب دي بيرسون. حاجات ماتريال هو كل حاجة معناها نجموا نمسها fourniture équipement comme par exemple pétrole, béton, briquet. Troisième type de ressources, les coûts. Ce sont des coûts indépendants pouvant être associés à une tâche, par exemple billet d'avion. هذه أول حاجة نتعديو نكملو تي بي 1. أول حاجة قالنا كليكي sur affichage tableau de ressources. Le champ de type de travail matériel, type de nombre d'unités en pourcentage, capacité maximum. باش نعملو السيزي تاع لي ريسورس. احنا كي نرجعو للكتب دو كام تاعنا نلقاو عندنا دي ريسورس ديكور 20000 ديكور 2000 ديكور وعباد جيمين روبورت. هذوما هم زوز عباد والديكور. كيفاش معناها عندي 3 ريسورس هنا في الاخر هما الديكور وجيمين وروبورت. معناها باش نعملو السيزي. باش نرجع لهني دياغرام دو غانت كيفاش كنا هاك باش نمشي الفورما ونمشي ريسورس شيت باش انا عملت سيزي بالغلط. عندنا هما 3 ريسورس اللي هما ديكور وروبورت وجيمين. هذه التيب نتاعو شنو احنا قلنا 3 تيب. قلنا ترافاي ولا ماتريال ولا كو. الديكور معناها هو لنا في التيب دو كام تاعنا يمثل بالساعه. معناها هما كلهم يمثلوا بالساعه الكم تاعهم ريسورس يومين كلهم دي تيب ترافاي باش نحطهم. اما احنا كما قلنا عندنا 3 تيب. عندي تيب ترافاي ماتريال ولا كو. الماتريال هذوما معناها تيب وهذه خاصه يكونون بالماتريال. يعني سيسون هذه تاخذ اول حرف من وحده. نزيدها او لهنا ديكور هذه ار او هذه جي او. هذه الجروب انا جروب ابارتيان مثلا الريبورت ينتمي للجروب تاع شيف ديكيبمون ولا شيف دو بروجي ينتمي للكيب هذيك باغ اكزومبل. كذلك جيمي. لأن باش نحكيو على الكاباسيتي ماكسيموم اسكو هي 100% اسكو هي 50% 75% 65% سولون انت والدنيا اللي عندك. باش نحطهم الكل احنا لهنا 100%. وهذوما اللي باش يكونوا في التي بي 4. هذوما نفسرهم في التي بي 4 ان شاء الله. من بعد ما كملنا سيزي نتاع لي ريسورس باش نحكيو توا على نعطي دات لو ريسورس. وقال لي 50% شنو معناه و100% شنو معناه. كان نخدم نهار كامل بلان طون راه 100%. كي باش نخدم شطر نهار راه 50% سولون انا ولي الدنيا اللي عندي على كل ريسورس. توا ادوبتي لا كالندري دو ريسورس باش نعطي الريسورس كالندري. كيفاش باش نعمل انا توا في ام اس بروجيكت عندي لهنا نمشيو ريسورس نمشيو بروجي انفورماسيون سور بروجي ونقول الدات نتاعي. انا قلت البروجي نتاعي يبدا في مارس 2021. نختار لي ماتريال نتاعي نبدا نلوج عليهم في افريل 1 افريل نبدا نلوج على لي ريسورس نتاعي. هاكا باش تولي تجيني لهنا الوحده تراجي نتاع الدات هاكا بيرسوناليزينا الدات نتاع لي ريسورس. بعد ما عملنا لي الدات باش نمشيو توا غومارك على الريسورس كالعاده نفس الحكايه كيما التاش. باش نكليكي مرتين على الريسورس اي ريسورس نحب عليها ونمشي لهنا نوت ونكتب اي ريمارك. انا نكتب لهنا ريسورس الجغابل مثلا باش تجي لهنا كالعاده تجيني كليكتي. هذه هي اللي تاب الاولى من تي بي 3. من بعد في التي بي 3 قال لي نفيشي لي ريسورس والتاش. توا باش نعطي كل تاش شنو الريسورس نتاعها. نرجع لهنا ديغرام دو غانت نتاعي كيما كان. مثلا انا قلت الريسورس نتاعي باش تكون لهنا في اللوكات حسب ما فهمنا في ليتي دو كا باش يكونوا لي تاش هذوما كل واحده باش نختار لها الريسورس نتاعها. باش نرجع للام اس بروجيكت لنا مثلا ايفالوي لي بوزوان نمشيو الكولون تاع الريسورس ونختار باش نلقى ليست ريتم سيليكسيوني اللي حاجتي به. اوكي الثانيه كيف ديكور 20000 اوكي هايك كل واحد حتى الريسورس نتاعها. باغ كونتر لهنا الريسورس نتاعي لهنا فيها دو هي الديكور وجانمين زوز دو ريسورس. باش نمشي لهنا ريسورس باش نعمل افيكتي ان ريسورس وتاش
وباش نختار نقول ديكور، سيليكسيوني ديكور، باش ندير سيليكسيوني جينمي، باش يجيني نزيد سي بون. دو ريسورس راكش يجيني لونيتي نتاعها بورسنتاج، نحط مثلا واحدة 50 وواحدة 100%. سيليكسيونيتهم أنا سي بون كملت. نرجع لهني نورمالمون أوكي. نحي هاكا جاتني ديكور 50% وجاتني جينمي، ما جاتني حتى شي خاطر حاجتها 100%. تو تجينا هني تكمل الكتيبة. نمشيو من تتراوى لهني. نصغر شوي في الإيكولان. هاي هربت. باهي هذايا ديكور وجينمين، وجيت كتبت لهنا لي ريسورس افيكتي. الريسورس اللي من بعدو نرجعو لتيت دو كا اللي هي روبورت. الأخرى كيف نفس الريسورس، نعمل نفس الحكاية اللي عملتها افيكتي انتاج. نحط ديكور افيكتي، نحط جينمين افيكتي ونعمل اوكي وتجيني نفس الحكاية، لأن لهنا عندي جينمين بركة نورمالمون حسب لتيت دو كا. نورمالمون عندي روبورت جينمين روبورت. باهي نرجع لميس بروجيكت لأن عندي هاكا ولنا جيميل روبورت ولنا ديكور. كمان عملنا السيزيم تاع لي ريسورس الكل، وعملنا كيفاش نعملو افيكتاسيون تاع لي ريسورس، وكيفاش نعمروهم بليست غولونت لهني اللي حطيناها. كيفاش نرجع لهني تاسك، نجم نمشي من الريسورس من الافيشاج تاع ذا للريسورس نلقاها باغ ديتا. نورمالمون هذا هو تي بي. Cliquez sur outil affecté en ressources sur l'icône, sélectionnez les ressources affectées la tâche, عملنا حكاية fast pourcentage, cliquez sur affecté puis fermé. نورمالمون هذا هو التي بي 3 عشان تكونوا فهمتوا. عايشك.